مرحبا زهرة، عم بتركبي طاقة شمسية؟ لا والله عم ركب صواريخ حربية. بقدر اسرق كهرباء منك؟ شو جنيت انت؟ بس ما تعتلي هم، بخليكي تصرفي أكثر مني. لا يا شيخ، يا ما شاء الله شو هالشهامة اللي عندك. ملك الشهامة، يعني قبلتي؟ أحيت، يلا. ليه عينك ضيقة ولو؟ بوجه لك رصاصة بنص عينك، عم قلك أحيت من هون. هيدا صار اسمه بخل. العمى بقلبك من بين الرجال. شجقي يا ابن الشرشوحة. شوف لي اياها، مش الحال؟ ليك ولا ديك يا ابو ريحة، ما تعمل علي ديك. حدا قال لك بتصيري احلى بس تعصبي؟ سمي. انا قلت لك خليني اسرق بالحلال، انت ما قبلتي. وصلت معي منك لهون، ها؟ عم نبهك، هيدي اخر مرة. شو فيكي تعملي يعني؟ انا اللي بدي فرجيك. انتو فيها تشيج.